مناشدة لأذاعة المربد بالنسبة لجسر خالد، تشوفون الازدحام، صار لي تقريبا بالساعة واقف، لا اكو مرور ولا اكو شي. الناس صعدت حتى على الرصيف مال الجسر. واذا تذكرون ترى الجسر معمر، يعني بسنة 2003 جراء القصف الامريكي كان مقطوع، الجسر هسه معمر. الله وكيلكم التريلات يعبرن من يمي والسيارات، الجسر يصعد وينزل، الله شاهد علي. يعني الواحد اذا يظل هنا يحاط قلبه بشيشه. شوفونا الخليجي مرور، خليجي شي، فكنا من هالازدحام. ها شوفوا السيارات على الرصيف جاي تمشي.